سيهام حطت التصويره ديالها ديال العرس. او سي با فري. Ça me rappelle des souvenirs. حطاتهم في انستغرام. Oui, je pense que c'est l'anniversaire ديال المارياج ديالها. بون داكشي علاش. Attends, je me souviens pas vraiment واش بصح ولا لا. انت تزوجتي. عطيني بريد من تمايا. C'était en avril. كتاكلوا نتوما الزبيب في الكسكسو ياك؟ J'adore. Tu sais déjà. Ouais, j'adore le salé sucré. اهلا ومرحبا بكم طراشاتي في قناتي وقناتكم مره اخرى. اليوم غادي نديرو كسكسو حيت ليله 27. شكون اللي كياكل فيكم كسكسو بالتفايه؟ مي كاينه خضيره. مون ماري ولو ماري ديال ما سور ما تياكلوش، دايوغ حنا غادي نديرو هما ما غياكلوش. ما بتيت سور جات عندي تيتي من دونك كسكسو ما كاينلاش. غادي نوريكم كيفاش كيطيب. كلنا كنعرفوا كسكسو ما كثرش فيه الخضره، مي اللي مهم عندي انا غادي نرمي الخضره ديالتي وغنوريكم واحد دي كادو اللي جابتهم ليا اختي لا ماشي اللي راهي الاولى. دي كادو اللي جابتهم ليا اختي وواحد دي ماسك انايا تنديرهم نبارطاجيهم معكم باسكو انا عارفه بزاف ديال البنات دابا مع رمضان وتنكون بزاف ديال واخا تناكلوا لي فيتامين والخضره مي الجسم ديالنا تيفقد بزاف ديال الاشياء. الوغ لابو ولا البشره ديالنا كتنشف. داكشي علاش غادي نوريكم اشياء اللي انايا كنعتمدها هاد الشهر الكريم كنديرها لوجهي وقلت غادي نبارطاجيها معكم. ويلا هو نوريكم هاد الاشياء. الوغ غنبدا معكم بلي كادو اللي جات ليا ما سور. باش نبدا بهادي وما نكذبش عليكم انا ماشي من داك النوع اللي كنخزن لي كادو تم كيتحلوا تم كيتستعملوا. هذه غزاله دابا تقريبا شي 10 جوغ وانا كنستعملها ديما قررت نبقى عليها. شوف استعملت فيها وهي سقرامه جات ليا 50 مليلتر. Merci beaucoup. داريا مره اخرى جيبي 100. غزاله هذه زعما اللي كتعجبها بارفان هكا دوس غزاله. و باليت ديال اناستازيا حتى هي بيان سور راني استعملتها. كتجي بحال هكايا لي كولور ديالها غزالين، بيغمون ديالها غزال. او هذا تهضري لهم تيالا عليه. شكون اللي كيستعملوا اكثر شيء؟ انا وصيتك تجيبيه ولكن اللي كيستعملوا اكثر شيء انت. الوغ هذا واحد سيروم غزال بالنسبه البنات اللي عندهم البشره جافه. هذا خطير دو توت فاصون. دائما كيكون اون روبتور دو ستوك في سيفورا. ملي كتدخلوا سيفورا كتلقاوه دائما اوت اوف ستوك. البنات اللي عندهم فريمون مشكل ديال جفاف البشره هذا غادي يهنيه منهم ديفينيتيفمون. زعما ما غاديش يبقاو يعانيو منه. هي كتضر مي مبغاش تبان. نخليو هادو ابار. ونهضر لكم على هادشي. الا شفتو هنايا كاينين واحد الشباب طالعين. انايا هذه هي الصباغه اللي كنستعمل راسي سون امونياك. ما كتحرقش الزغبه، غزاله زوينه. ملي غادي نستعملها غادي نوريكم لا كولور اللي غادي تخرج. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني اينا كولور كنستعمل مي شوفر هي هذه 5 10 سيوس و سون امونياك. او هاد جوج ديال لي غلوس اللي غزالين
كيجيو على هذا الشكل فريمون حمقوني، كيجيو بحال هكايا. واش يبان لكم ولا لا؟ نقرب لكم هاد شويه باش يبان لكم. بروميير كيجي هكا، و لو دوزيام كيجي بحال هكا. غزالين كيعجبوني انايا هاد الكولور بحال هكايا. المهم هادو خديتهم من H&M، لا مارك ديالتهم هي انكريديبل وكاينين فيهم بزاف ديال لي كولور. انا عجبوني هادو. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوا على كيفاش غنعتنيو بالبشره ديالتنا، عندي هاد لي ماسك اللي ما تيخطاونيش دائما تنستعملهم ديما. الاول سميتو سيلفر فوال، غزال بزاف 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 هو هذا. و لو دوزيام كيجي بحال هكايا سميتو جولد فوال. هادو محلولين ولا ستوك؟ لا محلولين بيان سور. كاينين شادين في ستوك، كاين موجود حبيبه في ستوك. هذا بلاك جولد كاين موجودين في ستوك موجودين. البنات قولوا لنا في التعاليق شكون بحالنا، شكون بحالي انا ملي كتجي عند اختها الكبيره كتقدم عندها باش كتمشي، وشكون بحالي انا ملي كتمشي لفرنسا عند اختي واش كندير في سيفورا. سيفورا بعدا محوله عندها للدار. وبالنسبه للبنات اللي كيحسوا بالسخفه بحال هكايا دابا مع رمضان كنعرفوا بان واخا كناكلوا ما كناكلوش بزاف ديال، واخا كنوعوا من الاكل ولكن ما كاينش داك الكونتيتي ديال الفيتامينات اللي محتاجها الجسم ديالنا. الوغ انايا على طول العام كناخذ هاد المكملات وهما غزالين. كناخذ هذا فيتامين سي، هو راه ماشي بزاف غير واحد 10%، مي الا كنتو كتاخذوه شاك جور راه غزال تيجيو بحال ما كان. انا ديجا مستعملاه ديجا مستعملاه تيكون ثاني اللي تيتندخ كلهم هكايا. هذا فيتامين سي وهذا فيتامين دي، حتى هو نفس الكونسيبت كتاخذوها ديجا مستعمله منهم، كتغزوها مره واحده في النهار يعني مره. وهذا الحديد، وانتم عارفين الحديد ومشاكله بالنسبه لينا حنا لي فام. الحديد كيطيح لينا بزاف، سيرتو بزاف منكم اللي كيشربوا اتاي. انا ما عنديش مع اتاي بزاف اللي كيشربوا اتاي، واتاي كشي كيدير كيمتص الحديد. وهذا غزال غزال غزال. هذا البنات انا سلوى وراتولي وفرانشمون ça m'a sauvé la vie. زعما كانت دائما عندي فقر دم، وملي وليت كناخذ هذا تقاد ليا كلشي من الفيتامين. اصلا هادشي اللي كتوريكم هذا كيقادو على 100%. فرانشمون جربوه، راه سا كوت با شير. كاين في لي فارماسي، كاين في لي غروند سورفاس مثلا البنات اللي في فرنسا، كاين في كارفور في البلاصه ديال البيو كيتباع. وانا غنصحكم نصيحه انكم تاخذوه 100% فيجيتال. هو الاسبيرولين سي فيجيتال يعني عشب من الاعشاب، ولكن دي فوا هذيك لا جيلول اللي كتكون فيها كتكون ديال الحيوانات. والبنات اللي عندهم فقر الدم لا فيتامين سي راه كتعزز الامتصاص ديال الفير. هادو هما المكملات الغذائيه اللي هضرت لكم عليها. المهم شنو غنديرو دابا؟ نطيبو الكسكسو ديالنا، نكملو الكسكسو ديالنا في الطياب نكملو. غطيبي لينا. غنطيب ليكم. انا كنتفشش. بون هي كتفشش. غادي نطيب انا الكسكسو ديالي وهي شوفوا شنو غادي طيب. طيبي لنا. انا عطله اليوم. يلا نمشي نكمل الكسكسو ونرجع معكم. كما كتشوفوا من وراء الفطور بيان سور غادي نبركو هنايا. اللي بغى ياخذ اتاي غادي ياخذو، واللي بغى قهوه معطره بالاقامه ديالتنا ديال المغرب غادي ياخذها. وبيان سور مي بواط بريفيري اللي كندير فيهم لي غاتو هكايا والشوكولات
المهم اللي بغى شي حاجه تياخذها. وهذه هي الطبيله ديالتنا من وراء الفطور. كيف جاتكم؟ بالنسبه للبنات اللي تيسولوني على هادو، راني فايت ليا قلت لكم بانني خديتهم من شيدار، وهاد الست ديال الكيسان بالبراد ديالهم خديتهم من كيد، وفايت لي قلتها لكم. ولي بواط راني قلتها لكم في اخر فيديو. بالنسبه لواحد البنت كتسول واش باقين او لا ما باقينش، شوفي نيلا كتجيب دي زارتيكل اللي دائما تتشونجيهم، ما تتخليهمش، ما كتخليش مثلا الا جابت هاد الشهر ارتيكل دونك الشهر الجاي غادي تدخل شي حاجه جديده. هذا باش كتعجبني نيلا، حيت دائما تجيب شي حاجه جديده ما كتعاودش. مثلا انا بزاف ديال لي ديكور اللي كنشريهم من عندها الا مشاو تتهرسوا لي ما تنبقاش نلقاهم، داكشي علاش تتعجبني ليلا، باسكو كتكون هكايا شي حاجه اللي عندك انت كتكون اونيك ماشي بحال الاخرين. واخا هي نيلا رخيصه بالنسبه لي زوطخ اللي تيبيعوا هكا الانتيريور او لا لي ديكور، ولكن نيلا ما بريفيري وديما غنبقى مع نيلا تندير لها الاشهار. غتنضحك معكم تنديرش لها الاشهار. شوفوا لي تروك كلهم اللي فوق الطابله الاغلبيه تقريبا من نيلا. هذا خديته من عند كيد، هما كاينين في الصغير وفي الكبير، انا هكا عجبتني حيت فيها الدوغي. وهاد العيبات خديتهم حتى هما من عند كيد، لا من عند نيلا. هادو خديتهم من عند نيلا هكا دي بونبونيير اولا نخليو فيهم الشماع ولا كلكو شوز كومسا. هاد ديال الشماع من عند نيلا. هادو اللي تنحطو فوق منهم شوف بنت اختي شنو دارت. كناخذوا من عندهم سميتو اللي كنحطوا فوق منهم الكيسان اولا لي طاس من عند شيدار. كيف ما قلت لكم غنشوف لو بري ديالها تقريبا 50 كرونه 49 كرونه. هاد لي زارتيكل الاخرين ما بقيتش عاقله. وشنو ثاني هذا خديته من نيلا حتى هويا، مي هذا من عند شيدار. والكويسات من كلاس ماغازين اولا هادو دي طاس اون كريستال خديتهم من كلاس ماغازين. اي فوالا كانت هذه هي الطبيله ديالتنا. وهذه هي سميتو كسو ديالنا القصريه كيقولوا لها. هاد القصريه كانت عطاتها ليا الداده. ويلا ناكلو ونقول لكم باي باي، تسناو الفيديو الجاي.